ابتسم، فليس هناك ما تخسره، فربك موجود ورزقك مكتوب وعمرك محدود. كن جميلا لكي ترى الجمال حولك دائما، فحينما تتوكل على الله يساق إليك الخير من حيث لا تحتسب. اللهم إني وكلت أمري إليك في كل شيء. اللهم يا من شق الفجر بأمره وتوزعت الأرزاق بكرمه، اجعل أيامنا حافلة بكل خير، وارزقنا خير الدنيا والآخرة يا رب العالمين.